زي ما انت شايف دلوقتي كلامنا النهاردة عن منصة بينج اكس، حرفيا افضل منصة تقدر تبدأ منها رحلتك في التداول للعملات الرقمية والفوركس والربح من الانترنت من خلال المنصة دي. زي ما انت شايف المنصة كمان بتقدر ان هي تديك $200 هدية للتسجيل، وجوائز بتوصل لحد $5125، وبتدعم اللغة العربية، وشغالة في جميع الدول زي سوريا والعراق والسودان. طبعا كلنا عارفين ان مجال العملات الرقمية من المجال الواعد جدا، والمستقبل كله في العملات الرقمية وفي الشغل بتاع تداول العملات الرقمية. ولازم انت كواحد نفسك تدخل العالم ده او المجال ده، اكيد لازم تمتلك محفظة او منصة قوية جدا بتدعمك وبتقدر انك تخلص عليها كل شغلك، زي منصة بينج اكس، لان من المنصات المحترمة جدا اللي شغالة في جميع دول العالم وبتدعم كل الدول العربية زي سوريا والعراق والسودان وغيرهم، وبتدعم اللغة العربية على الموقع. موقع محترم جدا ومنصة محترمة جدا، حصلت على جائزة أفضل منصة تداول عملات رقمية لسنة 2021 و2022 على التوالي من منصة أو موقع تريدنج فيو. وصدقني يا صاحبي، طالما انت خلاص قررت ان انت هتشتغل على الانترنت، فصدقني انت لازم يبقى عندك اكاونت او حساب على المنصة دي من اساسيات الشغل، وهتساعدك كتير جدا في الكارير بتاعك وفي الشغل بتاعك وفي تحويلاتك وفي كل حاجة حرفيا. وهعرفك ازاي تحقق من المنصة دي ارقام ومبالغ محترمة جدا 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 بتوصل لآلافات الدولارات شهريا. كل اللي انا عايزه منك انك تروق دنيتك كده شويه وتركز معايا في الفيديو ده، ومقابل كل اللي انا هقدمه لك ده انا عايز منك مجرد لايك بس على الفيديو ده. وكمان عاملين مسابقه في الفيديو ده، المسابقه على $25. في خمسه هيفوزوا معانا، كل واحد هيكسب $5. وشروط المسابقه سهله جدا وبسيطه، انك تعمل لايك للفيديو ده وانك تشترك في القناه. واخر حاجه انا عايزها منك انك تدخل تسجل في الموقع اللي احنا هنشرحه او في المنصه اللي احنا هنشرحها دلوقتي، وتسيب لي الايميل بتاعك اللي انت سجلت بيه تحت في التعليقات، لان انا هختار من الايميلات دي هشوفك فعلا مسجل من اللينك اللي تحت ولا لا. والتسجيل مجاني، مش بتدفع عليه اي حاجة. ويلا بينا نروح على الشرح العملي. انت شايف كده يا صاحبي، هتفتح المنصة هيظهر لك دي الواجهة بتاعة المنصة بتاعتنا، من المنصات المحترمة جدا السلسة اللي عليها معدل بحث عالي جدا شهريا، وحرفيا زي ما قلت لك من افضل منصات التداول بتاعة العملات الرقمية. طب منصة بينج اكس هنعمل ايه دلوقتي؟ نسجل ازاي في الموقع ده؟ زي ما قلت لك، لو انت شايف الواجهة صعب عليك واللغة الانجليزية دي مش جاية معاك سكة، تقدر انك تيجي هنا وتغير اللغة للغة عربية، مفيش اي مشكلة. زي ما انت شايف اتحولت معاك وبتدعم اللغة العربية. لو عايز ترجعها تاني مفيش اي برضو مشكلة، تقدر ترجع تاني للغة الانجليزية. طب هنا تقدر تجيب الدارك مود زي ما انت شايف، تقدر هنا تجيب اللايت مود، مفيش اي مشكلة معانا والدنيا سهله جدا. هتبدا تضغط هنا على ريجستير، هتلاقي اللينك موجود تحت في صندوق الوصف، وركز انك لازم تسجل من اللينك ده لان دي من شروط المسابقه. واكتب لي تعليق في الايميل اللي انت سجلت من خلاله. هتبدا تضيف هنا ايميلك وباسورد، وتبدا تضغط على كلمه ريجستير عشان يبقى عندك اكونت على المنصه دي. وهنا طبعا ريفرال كود هتبدا ان انا اسيبه لك، او الكود بتاعي هبدا ان انا اضيف لك الكود برضو في صندوق الوصف لو حابب انك تكتبه، او لو سجلت باللينك مباشره مفيش اي مشاكل. ممكن تقدر تسجل من خلال الايميل، او ممكن تقدر برضو تسجل من خلال رقم تليفونك وتكتب الباسورد وتدوس هنا على ريجستير. وتقدر تسجل كمان من خلال الجيميل او حسابك في جوجل بشكل مباشر. نفترض خلاص ان انت سجلت، انا هعمل هنا لوجن عشان ادخل على الاكونت بتاعي. هبدأ ادوس هنا على كلمة لوجن. زي ما شايف هيفتح لك هنا الكباتشة، تبدأ تجيبها هنا تحل الصورة دي صح. هيحولك زي ما انت شايف اهو على الواجهة الرئيسية او الداشبورد بتاعت الموقع. كده احنا سجلنا دخول زي ما انت شايف، وهنا الاشعارات بتظهر معاك لو في اي مشكلة. وهنا ده الاكونت بتاعك والليفل بتاعك في اي بي كام. وهنا الحساب والامان، تقدر تدخل هنا تعدل على كل الاعلانات بتاعتك. هنا انا عندي قسيمة ب$60. خلي بالك الموقع ده من المواقع المحترمة جدا اللي بتدي دايما جوائز على اي حاجة انت بتعملها. يعني حتى ان انت تسجل حساب على المنصة دي بتاخد عليه بعض الجوائز. انك تعمل ايداع، اول ايداع ليك بتاخد عليه جوائز. انك تدخل تداول او تفتح صفقات بتاخد برضو عليه هدايا وجوائز بعملة USDT او عملة الدولار. هنيجي هنا بقى النقطة ناس كتير بتخاف منها، هل لازم ان انا اعمل تسجيل او اوثق الحساب بتاعي بالبطاقة او بالباسبور علشان اقدر اشتغل واتداول او ابدأ ان انا اسحب فلوسي على المنصة دي؟
لا يا صديقي، المنصة مش بتطلب منك التوثيق طالما الحد بتاعك في اليوم معداش ال50,000 دولار. يعني تقدر يوميا تودع وتسحب لحد 50,000 دولار من المنصة دي بدون توثيق، من غير ما ترفع أي وثيقة، من غير ما توثق الحساب بتاعك. تقدر تشتغل على طول مباشرة من خلال حسابك. طيب عشان تحصل على مكافأة ترحيبية من المنصة دي، تبدأ ان انت تروح هنا على الخانة دي نيو يوزر ريوردز، وتبدأ ان انت تضغط عليها. زي ما انت شايف هنا بيقول لك في صندوق غامض هنا، تبدأ ان انت تدوس اوبن، تفتح الصندوق ويطلع لك هدية. الهدايا بتوصل لحد 200 دولار. انت بقى وحظك وانت ونصيبك. ادخل جرب وقول لي في التعليقات كسبت كام. طب هنا ايه تاني تقدر تكسبه؟ تقدر تكسب لحد 5000 دولار لو انت عملت اول ايداع ليك على الموقع. وخلي بالك ان هنا العرض ده متوقف لحد او يعني نهايته بعد 4 ايام. فحاول ان انت في خلال 4 ايام لو حابب تستفيد بالعرض ده انك تبدأ تشتغل على المنصة دي عادي جدا، وتتعامل ان هي منصة محترمة عادي ما فيهاش اي مشكلة، وتبحث عنها وشغالة، وتقدر تعمل منها ايداع وسحب وتحول فلوسك وتتداول على ازواج العملات، او تشتغل على الفوركس او اي عملة رقمية تتخيلها موجودة هنا على المنصة دي، وعندها نسبة عالية جدا من الأمان والمصداقية. ازاي تقدر تشتري عملات رقمية او تشتغل على المنصة دي؟ هتبدأ ان انت تيجي هنا على كلمة باي كريبتو. تقدر هنا تدخل تدوس على باي كريبتو دي. تقدر انك كمان تشتري او تحول من خلال بي تو بي، يعني بيرسون تو بيرسون، او شخص لشخص. تقدر من خلال الخدمة دي ان انت هنا تدخل عليها وتعرض لك هنا الناس اللي حابة ان هي تبيع يو اس دي تي مثلا او بيتكوين او اي عملة، ويقول لك هنا لو جبت سيل مثلا، لو انت معاك فلوس وعايز تبيعها او تحولها لفلوس مثلا بالجنيه المصري زي ما احنا جايبين كده. هنا مثلا ده بيشتري منك الدولار على 39 جنيه، هنا على 38 جنيه. تقدر تدوس هنا على سيل ويحول لك فودافون كاش او اي حاجه تاني على البنك او اي حاجه. زي ما انت شايف هنا في تحويلات كتير جدا متاحه، او باير. تقدر زي ما انت شايف كده انك تشتغل وتحول فلوسك بكل امان. طب لو حابب تتداول على المنصة دي بقى وتعرف ازاي تجيب الفيو او التريدنج فيو بتاعتها، تبدأ ان انت تيجي هنا تقف على كلمة سبوت او فوري، وتيجي هنا برضو على سبوت وتضغط عليها. زي ما انت شايف هنا هيفتح لك التريدنج فيو بتاعت الموقع او الشارت فيو زي ما انت شايف كده، والمؤشر زي ما انت شايف اهو. والجودة عالية جدا ومحترمة، وموقع زي ما انت شايف يعني ما فيهوش اي مشكلة. هنا احنا فاتحين البيتكوين وجايب لك السعر الحالي والشموع، وما فيش اي مشكلة. تقدر هنا تغير العملة اللي انت عايزها. تقدر تجيب عملة الريبل او عملة الاثيريوم، وزي ما انت شايف هنا جايب لك كل حاجة. تقدر انك تعمل عمليات شراء او عمليات بيع، وتحدد الكمية اللي انت عايزها من هنا، وتبدأ ان انت تدوس على باي او تحدد من هنا وتدوس على سيل. مفيش اي مشكلة. انت كده تقدر تشتغل على الموقع ده بكل اريحية. حاجة كمان من ضمن الحاجات المميزة جدا في المنصة دي، هي لو انت واحد مبتدئ ومش بتفهم في تداول العملات الرقمية، وعايز تنسخ صفقات من حد محترف بيحقق ارباح، مجرد انت معاك فلوس وعايز تشغلها، فتقدر تدخل هنا على خانة الكوبي تريدنج وتبدأ تضغط هنا على كوبي تريدنج. ولو نزلت تحت زي ما انت شايف كده، خلينا هنا نلغي دي. لو نزلت تحت زي ما انت شايف هنا هتلاقي مجموعة من المتداولين المحترفين جدا جدا جدا، وبيبدأوا ان هم يحققوا ارباح ويعملوا صفقات على الموقع ده. زي ما انت شايف هنا اهي، دايموند تشام ده اسم الاكونت. والشخص ده بيعمل كام؟ الشخص ده بيعمل زي ما انت شايف اخر 30 يوم عمل ارباح بنسبة 146%. ده اخر 30 يوم عمل ارباح بنسبة 219%. في 687 شخص بينسخوا صفقاته، يعني حاطين فلوس بينفذوا نفس الصفقات اللي هو بيعملها اوتوماتيك من المنصة دي. نفس الكلام هنا في اكتر من 3000 شخص بيعملوا نسخ لصفقات المتداول ده. زي ما انت شايفين عندنا اكتر من 8000 زي ما انت شايف اسيتس او 8000 اصل موجود عند الراجل ده. لو نزلنا تحت كده اهو زي ما انت شايف الكوبيرز هنا كام؟ داخلين على 7000 واحد. ينزل تحت ده 8000، هنا 535. تقدر تراجع كل الاكونتات بتاعتهم، مفيش اي مشكله. هتقدر تدخل على مثلا الشخصيه دي، تدخل على الاكونت بتاعه تريدر ديتيلز زي ما انت شايف اسم الاكونت بتاعه، انضم امتى للمنصه، وعدد الفولورز اللي بيتابعوه. وتقدر تجيب الستاتكس او الاحصائيات بتاعته. زي ما انت شايف محقق هنا ارباح ممتازه جدا جدا جدا، ونسبه المخاطره عنده قليله، وبيعمل ارباح محترمه زي ما انت شايف. وهنا المتداولين او هو حقق كام؟ حقق 184% ربح اخر 30 يوم، ومبلغ تقريبا هنا اكتر من 5000 دولار
ارباح. تقدر تنسخ صفقات الشخص ده بيتداول هنا على عملة البيتكوين، فتح اكتر من 45 صفقة، حقق اكتر من $7000. زي ما انت شايف كده اقدر انسخه من هنا، واقدر اعمل له كوبي او فولو وابدا ان انا اتابع صفقاته واشوف شغله عامل ازاي على المدى الطويل. وزي ما انت شايف عندك ملايين من التريدرز المحترفين اللي تقدر انك تشتغل عليهم. وزي ما قلت لك قبل كده، ان شاء الله لو انت عجبك الموضوع ده وحابب انك تنفذ عمليا ونحط فلوس سوا في فيديو واعرفك ازاي تكسب من الناس دي وتعمل ارباح من نسخ الصفقات، فاكتبوا لي في التعليقات واعمل لكم حلقة مخصوص عن موضوع النسخ ده بالتفصيل. طب هنا لو انا عايز اجيب المحفظه بتاعتي اجيبها منين؟ هتبدا هنا تيجي على علامه المحفظه دي زي ما انت شايف هنا ماي اسيتس، يعني الاصول بتاعتك او العملات اللي انت بتمتلكها او الاسهم اللي انت بتمتلكها والارصده بتاعتك هتلاقيها كلها هنا. طيب هنا لو ضغطنا على العلامه دي هنا تقدر تعمل ديبوزيت وتبدا ان انت تعمل ايداع وتحول فلوس للمنصه. طبعا هتقول له هنا انا قريت كل الشروط وموافق. تقدر تختار العملة اللي تعجبك وتعمل بيها ايداع، وليكن اليو اس دي تي، وتختار الشبكة ايا كان الشبكة اللي تعجبك، تي ار سي 20 مثلا، وتقول له جيت ادرس. هيبدأ ان هو يديك عنوان. العنوان ده خلاص هو عنوان محفظتك زي ما انت شايف، تاخده كوبي وتحول عليه والفلوس هتظهر عندك في رصيدك، هتظهر عندك هنا في ماي اسيتس او في الرصيد بتاعك. من ضمن الحاجات المهمة جدا واللي لازم تعملها في المنصة دي أول ما تفتح الأكونت بتاعك، هي إنك تدخل هنا على كلمة لينك دي وتبدأ إن أنت تربط الأكونت بتاعك أو تفعل الأكونت بتاعك بخدمة جوجل بتاعة التحقق بخطوتين، بحيث إن هو يبعت لك رقم أو بيبعت لك رسالة فيها رقم أو كود على تليفونك لما تيجي تعمل تسجيل دخول. تبدأ إن أنت تكتب الرقم ده بحيث إن الأكونت بتاعك ما يتعرضش للاختراق بسهولة. تقدر كمان تشتغل على المنصة دي بنظام الإحالات، وتبدأ إن أنت هنا تيجي على كلمة مور وتضغط هنا على invite to earn، وتبدأ إنك تاخد الرابط بتاعك أو كود الدعوة كوبي وتبدأ تدعو أصدقائك في الجروبات أو لو عندك قناة يوتيوب وتشرح المنصة وتحصل على نسبة من الأرباح من خلال تداولاتهم أو من خلال إيداعاتهم على المنصة. آخر حاجة معانا، لو حابب بقى تتعلم التداول صح وتتعلم كتير عن المنصة، تقدر تضغط هنا على كلمة ليرن وتبدا ان انت يفتح لك زي ما انت شايف حاجات كتير جدا. هيلب سنتر، لو عندك اي مشكله تقدر تدخل وتتواصل مع الدعم، وتقدر تتواصل مع الدعم برضو من خلال الشات اللي موجود هنا. تقدر تفتح شات زي ما انت شايف كده وتتواصل معاهم وتفتح معاهم موضوع ويحلوا لك اي مشكله. متواجد الدعم ال 24 ساعه. وهنا اللينك ده او الليرن اسف، تضغط هنا على اكاديمي وتبدا هنا بقى تتعلم وتبحث وتاخد كورسات مجانيه بيوفرها لك المنصه او بيوفرها لك الموقع ده. هنا تقدر انك تتعلم بدون اي مشاكل ومجانا، واي حاجة مش عارفها تقدر انك تتخطاها من الارتكلز او المقالات اللي موجودة وبتشرح لك كافة التفاصيل عن المنصة او الموقع. ولو ضغطت هنا على كلمة ماركت هيفتح معاك زي ما انت شايف كده كل العملات اللي موجودة او كل الاسهم اللي موجودة زي ما انت شايف. تقدر تجيب هنا الفيوتشر او السبوت او النيو ليستنج، يعني عملات جديدة لسه متضافة على الموقع طازة بطازة زي ما انت شايف، حتى بتبقى نسبة ارتفاعاتها عالية جدا. وهنا all currencies، يعني كل العملات الرقمية زي ما انت شايف هنا كل العملات بتبقى موجودة عندك ومترتبة. عندك هنا مثلا البيتكوين والاثيريوم والتيسر يو اس دي تي والباينانس والريبل، وكل العملات زي ما انت شايف بنسبة الارتفاع او الهبوط في اخر 24 ساعة. وبس كده، ده كان الشرح بتاعنا النهارده لمنصة بنج اكس. فعلا منصة محترمة جدا في مجال التداول العملات الرقمية، وبوابتك فعلا انك تدخل المجال ده وتبدأ ان انت تحقق منه ارباح. ما تنساش انك تسجل في المنصة دي، هتلاقي اللينك موجود تحت في صندوق الوصف. ما تنساش ان احنا عاملين مسابقة، ومن شروط المسابقة انك تعمل لايك وانك تشترك في المنصة او تفتح حساب في المنصة دي وتحط لي الايميل اللي انت اشتركت منه، وانزل سجل يمكن تحصل على الهدية اللي هم بيقولوا عليها دي. ممكن توصل ل $200 على الحساب بتاعك بمجرد بس انك تفتح اكونت. وبس كده نبقى وصلنا لنهاية الفيديو. شكرا انك وصلت لحد الوقت ده، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.